واحدة وقررت تسامح جوزها وتمشي عكس التيار النسوي المتعفن، نازلين فيها سلخ وجلد وتقطيع عشان قررت ان هي تحافظ على بيتها وجوزها وعيالها. هي مش الحرية دي تعريفها الحرفي ان كل واحد يعمل اللي يريحه؟ الحقيقة ان كل الناس اللي بتهاجم لقاء الخميسي فكرهم رجعي ومتعفن، لا يعترف بحرية ولا بيؤمن بالاختلاف. لقاء الخميسي كانت في موقف قوة كاسح. لو كانت طلبت الطلاق حقها ومحدش يقدر يلومها، ولو كانت خلعت القانون والشرع والناس معاها، ولو كانت طلعت مسحت بكرامة جوزها الارض السوشيال ميديا كلها كانت هتفرح وتتبسط، وكانت هتسقف لها وتقول لها برافو يا وحش الكون، يا مستقلة، يا حرة، يا جامدة، يا قوية. الكل كان متوقع منها رد فعل عنيف جدا، لكن انها تاخد الموقف المعاكس تماما وتخالف كل التوقعات دي وتدوس على كبريائها الشخصي ووجعها عشان مصلحة الكيان الاكبر اللي هو الاسرة، ده بقى اللي مش عادي. بالنسبه لي دي ثقه مرعبه في النفس. هي عارفه ان هي الاقوى وان هي اللي لمت الموضوع بمزاجها وبارادتها الحره. اللقاء الخميسي هنا بالظبط عامله زي اللي معاه سلاح فتاك والعالم كله مستني ان هو يدوس على الزناد ويقتل اللي قدامه اللي في موقف ضعيف، بس هي اختارت ان هي تنزل المسدس وهي قادره انها تضرب وتقتل ومفيش مخلوق يقدر يلومها. طبعا انا هنا مش بجمع، بس مشكله بتوع النسويه او الفيمينيزم مش ان هي سمحت، مشكلتكم الحقيقيه مع نفسكم ان انتوا صدرتوا ان فكره الجواز منظومه فاشله وان الست الشاطره هي اللي عايشه لوحدها. ليه؟ عشان في الاغلب ومن غير ما نزعل من بعض انتوا فشلتوا في ده. فشلتوا تعملوا بيت، فشلتوا تعملوا اسره، فشلتوا تعملوا كيان، فشلتوا تحافظوا على شريك الحياه، ومش لاقيين حد يتقبلكم بفكركم ده. فبقى عندكم عقده من اي ست ناجحه في بيتها، عايزين الكل يبقى زيكم، احرار بس وحيدين، مستقلين بس تعساء. لما بتشوفوا واحده زي لقاء داست على مشاعرها عشان مصلحه العيله، ده بيحسسكم بضآلة فكركم وفشل نظرياتكم، فبتهيجوا عليها. عايزينها تتطلق وتخرب بيتها عشان تقعدوا تسقفوا لها وتقولوا برافو انت كده بقيتي حره وقويه ومستقله. المهم عندكم الترند والهاشتاج، لكن بالليل هي اللي بتروح تنام لوحدها على المخده. الفكره الاساسيه وطبيعه الخلق تاهت وسط الشعارات بتاعتكم. انا ست قويه، انا مستقله، ما ينفعش اسامح، الجواز كله فاشل، الراجل دايما غلطان. وكأن القوه معناها الهدم والاستقلال معناه القطيعه، وكأن الانسانيه اتلغت. الحقيقه الوحيده المسلم بيها ان كلنا البشر خطائين، راجل او ست مش هتفرق. القوه الحقيقيه عمرها ما كانت في ان اي حد يدمر كيان. اي حد يقدر يهد، بس مش اي حد يقدر يتخطى ويحافظ ويبني. لكل الستات اللي محافظه على بيوتها واسرتها، اوعوا حد يهز ثقتكم في نفسكم ويحسسكم ان انتوا قليلين عشان بس سامحتوا، او عشان فضلتي بيتك على كاريرك، او حتى عشان شايفه ان خدمه بيتك شرف مش عبوديه. انت بتعملي اعظم دور في الوجود، انت اللي بتبني المجتمع بجد. سيبوا البيوت في حالها، وكفايه سم في عقول البنات. البيوت بتتبني بالتضحيه سواء من راجل او ست، مش بالهاشتاجات. وطبعا انا هنا مش بعمم، لان اكيد في رجاله ما تتعاشرش وفي اخطاء لا تغتفر. وعشان ما حدش يفهمني غلط، مش كل ست وحيده فاشله، ولا كل ست مطلقه غلطان، ولا كل ست اختارت كاريرها تبقى ضعيفه. بس كل واحد حر، وكل واحد لازم يتحمل نتيجه قراراته. سيبوا الناس في حالها. يوسف ماي سون، اي لاف يو. سلام عليكم.